دايما بننظر للبراكين على إنها واحدة من أقوى العناصر الطبيعية اللي ساعدت على تشكيل اليابسة، وده طبعا بغض النظر عن أضرارها المادية والبشرية. عندنا مثلا أكبر بركان نشط في العالم هو بركان مونا لو، وعلشان ده يعتبر أخطر بركان في العالم حذرت الأرصاد الجوية الأمريكية من تكدس رماد بركاني حول البركان ده، لأنه بيتسبب في صعوبات تنفسية للسكان وصعوبات تشغيل المحركات والأنظمة الإلكترونية. وبرغم خطورته الكبيرة دي، لكن في الوقت الحالي ما بيشكلش أي تهديد على المناطق المحيطة بيه، وطبعا ده كل لخطورة ثورة البركان. وفي الحقيقة إن خوفهم الكبير ده لأن البركان ثار 33 مرة في عام 1843، وكان ثورانه المرة الأخيرة في 1984 واستمر 22 يوم، لدرجة إنهم أحيانا بيطلقوا عليه اسم الجبل الكبير، ده بسبب وزنه الكبير الضخم واللي شهد على كتير من الانفجارات. ولما انفجر طلع منه كمية كبيرة من الحمم البركانية اللي موجودة في المحيط